بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق المرسلين سيدنا نبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي رسول الله. مساء الورد والفل والياسمين على عيون أغلى متابعين، ومساء الخير والهنا والسعادة على الموجودين هنا، موجودين فين عند يوميات شمس الغروب. ازيكم يا أغلى الحبايب، يا سكر في القلب دايب، يا رب تكونوا بخير ويكون أيامكم كلها حب وأمل وتفاؤل. ما تنسوش يا مراتي على صلاة اللايكات، واللي مش مشتركين في القناة يشرفني الاشتراك وتفعيل الجرس على الكل عشان كل ما انزل جديد يوصل لكم. نسمي الله ونصلي على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاه والسلام. نبدا الفيديو بتاعنا. قبل ما نخش في تفاصيل الموضوع اللي هتكلم معاكم فيه يا جماعه، حابه اشكر كل اخواتي وحبايبي المتابعين المحترمين اللي دخلوا في الفيديو بتاع امبارح وردوا غيبتي في التعليقات، واي تعليق مستفز اي حد كان بيغلط فيها كانوا بيردوا عليه وكانوا بيتهاجموا وبينغلط فيهم. حابه اقول لهم انا اسفه اسفه اسفه، حقكم على راسي من فوق. لو فضلت اشكر فيكم واتاسف لكم من هنا لبكره مش هوفيكم حقكم على راسي من فوق، وانتم اكبر من اني ارد عليكم في تعليق. ان ارد عليكم في تعليق ما يكفيش الناس المحترمه اللي زيكم، فكان لازم اطلع واشكركم على الملأ. انا يا جماعه ام مصطفى بتشكر لكل المتابعين المحترمين اللي دخلوا ونغلط فيهم عندي في الفيديو، بقول لكم انا اسفه، حقكم على راسي من فوق. اما المتابعين الغير محترمين انا عملت لكم بلوك، لان وجودكم عندي ما يشرفنيش، لان القناه دي محترمه والمتابعين اللي فيها محترمين، ناس على راسي من فوق. ما ينفعش ناس قلالات الذوق زيكم يدخلوا يغلطوا في المتابعين المحترمين. انتوا ناس واخدين على النفاق، واخدين على التطبيل، واخدين على الله الله، واخدين على النفاق، فما يشرفنيش وجودكم، لان متابعيني ناس محترمه وناس صادقه وناس يعني علاة القدر والقيمة عندي. بتأسف لكم للمرة المليون. عايزة اذكركم اسم بس اخاف اذكر اسم وانسى حد، فعلى راسي من فوق وجودكم، وربنا يا رب يديم الحب والمعروف ما بيننا. وفعلا من حب عبده حب فيه خلقه، وده لو ده اللي يدل على ان ربنا راضي عليا بان حب فيا ناس ولا يعرفوني ولا يعرفهم بس بيحبني لله في لله. ربنا يبارك فيكم وجزاكم الله خيرا على ردكم في غيبتي. الموضوع يا جماعه اللي انا هتكلم فيه ان القوي بيستقوى على الضعيف. القوي بيستقوى على الضعيف ازاي؟ فعلا القوي بيستقوى على الضعيف. القوي جاي على على الضعيف اللي زيي وبيستقواه. بس انا مش ضعيف، انا قويه بربنا، انا قويه بربنا. عمر الحق ما هيكون ضعيف، وعمر لو الدراع ما بيجيب نتيجة. يعني عشان انا بقول الحق اتهدد عشان انا قلت كلمة حق؟ طب ما الناس كلها بتتكلم في نفس المواضيع اللي انا بتكلم فيها، اشمعنى انا يعني اللي بتهدد؟ ليه؟ هو احنا رجعنا زمن صبر نخنخ ولا حاجة؟ يتبيع الارض ديت يا هتترمي للاسد، يتبيع البيت ده يا اما ياخدوه يحبسوه في الاوضه ويطلعوا الاسد ياكله. ما هو ده كده بقى زمن صبر نخنوخ، ان اللي يقول لا مش هعمل كذا هتترمي للأسد. عشان انا بقول الحق بتهدد. انا عملت ايه؟ انا ما عملتش اي حاجة وما جبتش حاجة من بيتنا وما قلتش حاجة ما حصلتش. انا كل اللي قلته موجود على الملأ. انتي بلاش كلمة الجمع. انتي اللي طلعتي وعرضتي مشاكلك وعرضتي حياتك، وانتي اللي كنتي بتطلعي تقولي لنا كل حاجة، واحنا كنا بناخد ونحلل، ناخد وننتقد، ناخد ونقول لا. دلوقتي الحق بيوجع. ده انتي عايزة الناس كلها تلجم لسانها، انت عايزة الناس كلها تخيط بقها، مش عايزة حد يقول رأيه. واللي يقول رأيه ويجي على الجرح ويكون صريح ويوجع ياخد على دماغه. ليه؟ اولا القوي فيه الاقوى منه، القوي فيه عليه ربنا. دخلت ودعيتي وعملت اللي عملتيه وقلت مش هدعي يا رب ما يكتب عليا ان اكون حقودة وبغل وادع على عيال حد ابدا. يا رب اجعلني دايما بحب الخير للناس، اجعلني دايما بدعي لعيالي وبدعي لعيال الناس. انا لما باجي ادعي لابني بالنجاح بقول يا رب ينجحك يا ابني انت وكل زمايلك. لما باجي ادعي ابني النجاح بقول يا رب ينجحك يا ابني انت وكل زمايلك. عمري ما تمنيت الخير وما تمنيتوش لحد، لا، لازم بدعي للكل. مش هيجي عليا يوم ابدا وابقى زيك وادعي على عيالك ابدا. بنتي على حقيقتك، انت كده بنتي على حقيقتك. وعلى فكرة
ماسك الطيبة والحنية مش لايق خالص. كل المتابعين عارفين ان انت لابسة ماسك. ما تفكريش ان لما تهدد مش هتكلم، لا انا هتكلم، رأيي وانا حرة فيه. كان اشرف لك تسيب الناس تقول اللي تقوله، ولو انت واثقة من نفسك وصادقة مش هيهمك فيديو ولا فيديوين ولا 3، لا ده انا صادقة واثقة من نفسي. خلي اللي يقول يقول. تأتي الرياح بما لا تشتهي السفن لو انت صادقة. لكن اللي بتعمليه ده لو ده اللي بيدل على ان انا صادقة، لو ده اللي بيدل على ان انا على حق، لو ده اللي بيدل على ان انا جيت على الجرح، امال ايه الدنيا قامت ما قعدتش ليه؟ ليه الدنيا قامت ما قعدتش ليه؟ ما اليوتيوب كله عمال بيتكلم، ما اليوتيوب كله عمال يقول ويعيد وتزيد. عادل فتحي عاملها قصة ألف ليلة وليلة بتاعته، بيقول وبيعيد وبيزيد. ما شفتش يعني تهديدات راحت له. وعلى فكرة والله انا لا حذفت تعليق، والله العظيم ما حذفت تعليق ولا جيت يم التعليق، انتوا اللي حذفينه. لما انا دخلت رديت على التعليق من على استوديو اليوتيوب، جيت ادخل على القناه لقيت التعليق محذوف. على ما رحت على الاستوديو ما لقيتش التعليق، لكن يمين الله انا ما حذفته، والله العظيم ما حذفته. لما نزلت الفيديو بتاع امبارح ورديت على المتابعين، قفلت وقمت اوضب باكل لاولادي واشوف شغل بيتي. ما انا مش قاعده على اليوتيوب 24 ساعه، انا مش عندي شغالين هم اللي بيطبخوا وبيكنسوا وبيعملوا الاكل وبيعملوا الغسيل وانا قاعده على النت، لا انا برضو بني ادمه بشوف شغل بيتي. نزلت الفيديو قعدت ساعتين، بعد كده قمت فصلت النت وقمت اشوف شغل بيتي. على ما جيت اقعد تاني لقيت التعليق مكتوب وخايفه وجبانه وي انا ثبتت التعليق، لان اللي بيخاف من عبد زيه لا، انا ما خافش من عبد انا بخاف من ربنا سبحانه وتعالى، ربنا اللي فوق. وربنا دايما على القوي والظالم والمفتري. البني ادم لما بيعمل ايده كده ويمدها ويقول يا رب، ربنا بيكرمه. والبني ادم برضو المظلوم لما بيعمل كده ويمد ايده ويدعي، ربنا برضو بيقف معاه. دعوة المظلوم ما فيش ما بينها وما بين ربنا حجاب. اتقي دعوة المظلوم. بس انتوا بتظلموني. انا ما عملت، انا قلت الحق، انا قلت كلمة حق، انا قلت كلمة حق. زعلانين من الحق ليه؟ هو انا قلت حاجة ما حصلتش؟ طب لو انا قلت حاجة ما حصلتش اطلعوا قولوا دي كدابة وبتقول دي ما حصلش. اطلعوا قولوا فلانة دي كدابة، بتقولوا ده ما حصلش. بس والله اللي انا قلته اللي انتوا قايلينه، انا ما جبتش حاجة من بيتنا. انتوا اللي بتطرحوا مواضيعكم، انتوا اللي بتطرحوا مشاكلكم، انتوا اللي حياتكم على الملأ زي الفنانين. يعني هم الفنانين مش حياتهم على المشاعر، وكل الاعلاميين بيتكلموا وكل الصحفيين بيتكلموا، هيلجموا بق الناس، هيقعدوا يهددوهم. طب ما تروحوا تهددوا الرجاله اللي بتتكلم عليكم. ولا انتوا ما بتشطروش غير على النسوان؟ ما بتشطروش على القنوات الصغيره مثلا؟ مش فاهمه. انت كده بينتي للناس ان انا على حق وانت على باطل، لان لو انت صادقه واثقه مش هتعملي كده، مش هتعملي كل اللي انت عملتيه ده. دعيتي وفوضت امري لله، قلت يلا فوضت امري لله، والدعوه على قد الظلومه، وانا ابني الحمد لله ما بيسيبش فرض. والف حمد والف شكر ليك يا رب، الف حمد والف شكر ليك يا رب. عقبال يا رب ما كلكم تشوفوا ولادكم زي ابني، تختشي العين تبص له. ادب واحترام وتربيه وتدين، ربنا يا رب كده يكرمه ويرزقه بواحده بنت حلال تكون من نفس طبعه. ربنا معاه ويحفظه من كل شر ومن كل داء. مش انت اللي هتدعي ومش ربنا هيستجاب لك علشان خاطر هو ما عملكيش حاجه وفوضت امر الله وقلت خليه. التهديد، انا اولا ما عملتش حاجه غلط، انا اتكلمت في الحق وقلت كلمه حق، ووقفاني مع الشطوره اللي هلوبه كان على حق. وانتم عايزين تلجموني وتخرسوني بتهديداتكم. انا بقول لكم انا ما قلتش حاجه غلط، انا ما جبتش حاجه من بيتنا. انتم جايين عليا انا، اشمعنى انا اللي جايين وبتهددوها؟ طب ما اليوتيوب كله بيتكلم، ما اليوتيوب كله بيتكلم. ما تروحوا تهددوا بقيه القنوات، ما تروحوا تشوفوا يعني ده انتوا الاستاذ عبدوله يعني مش ماروش شغله وشغل فيديوهاتكم. الظلم اولا ظلمات يوم القيامه.
والظالم ليه يوم، كل ظالم وليه يوم. لو انا ظلماكم هتشوفوا ده على حياتكم، وانتم ظلمتوني وانا بتقولوا ان انا كدابة وبتدعوا على ابني. اولا انا مش كدابة، والله العظيم والله العظيم كل كلمة انا قلتها كانت صحيحة وصدق، ودعوتكم على ابني انا مش مسامحة فيه. اما بالنسبة للمتابعين المحترمين بقول لكم لو انتم عايزيني اغير محتواي اكتبوا لي في التعليقات وانا تحت امركم. لو عجبكم محتواي برضو اكتبوا لي في التعليقات وانا تحت امركم. انا بيكم وعشانكم ويهمني رايكم. لو انتم حاسين ان انا صادقه ومصدقيني وعايزيني اتني زي ما انا ماشيه وانتم معايا وفي ظهري اكتبوا لي في التعليقات. لو انتم شايفين ان انا كدابه زي ما هما بيقولوا ومنافقه وجبانه اكتبوا لي في التعليقات بس كومنت قولوا لي لا غيروا محتواكي احسن، بلاش المحتوى ده، وانا برضو تحت امركم. بس انا ما كدبتش، انا كنت في ظهر الشطوره اللهلوبه بدافع عن كنت بهاجم القنوات اللي كانت بتطلع تشتم عليها وتشتم على ابنها وتشتم على جوزها وتقلل منها ويقللوا من شأنهم. كنت بطلع ارد غيبتهم، كنت بطلع اهاجم اي قناه تهاجمهم. والتعليقات اللي كانت بتدخل تشتم والايميلات الفيك اللي كلكم عارفينها كنت بطلع ارد عليه، والحمد لله قدرت اخلص كم جامد من التعليقات السلبيه. وبرضه هستمر في ان ارد على التعليقات السلبيه، مش هقف، برضه هكمل يا جماعه، هكمل وارد برضه على التعليقات السلبيه. بس الكلام بعد كده يا جماعه مش هذكر اسامي طالما الحقيقه بتوجع. وعلى فكره يا جماعه انا بتهاجم عشان خاطر الشطوره اللهلوبه تبقى لوحدها، ما تلاقيش حد يدافع عنها. ده اللي اتضح لي، اللي اتضح لي يا جماعه ان انا بتحارب علشان خاطر الشطوره اللهلوبه تبقى لوحدها، ما تلاقيش حد يدافع عنها، ما تلاقيش حد يرد غيبتها، ما تلاقيش حد يرد اللي بيهاجموها في قنوات بتهاجمها، ما يلاقوش حد يعني ما تلاقيش قناه تدافع عنها ولا ترد على القنوات اللي بتهاجمها، ما تلاقيش حد ترد على الايميلات الفيك اللي بتتعمل وبيتشتم واديكم بتشوفوا الكلام اللي بينقال. فانا بتهاجم وبتحارب وبتهدد علشان خاطر انخرس واخيط بقي واسيبها لوحدها. بس انا برضو مستمره وهدافع وهرد على التعليقات السلبيه، بس مش هذكر اسامي طالما الحق بيزعل، طالما الحقيقه بتوجع، طالما ان الواحد الصريح الدغري مكروه وبيتحارب وبيتهدد. اولا انا فوضت امري لله. ثانيا انا بقول لك يا دودة انتي بنتي على حقيقتك، وقناع الطيبة اقلعيه، ماسك الطيبة مش لايق، لانك كده اثبتت لكل المتابعين ان انتي عكس ما انتي طالعة انا سايبة كل واحد لربنا، انا طالعة اللي يتكلم مش هرد عليه، انا طالعة وانتي طلعتي عكس كده خالص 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 خالص. والدليل دعاكي على ابني والتهديد اللي مبعوت لي. يبقى انت كده ما انتش صادقه مع نفسك، يبقى انت كده ما انتش على حق، يبقى انت كده ما انتش واثقه في نفسك، يبقى انا كده صح وكل قنوات النقد صح ووجهه نظرنا صح، وجهه نظر المتابعين اللي شايفين ان انت لابسه ماسك صح. للاسف كان نفسي الاقي لك عذر واحد عشان اقدر اتكلم، لكن انت كده مفيش لك اي عذر. يعني هتحاربي مين ولا مين؟ ما هو انت لازم اي قناه لازم تلاقي حد بينتقدها. على كده بقى القنوات اللي اكبر منك المليونيه اللي بتنتقد دي يعملوا ايه؟ يجيبوا بودي جارد يمشي وراهم. يعني مثلا قنوات اللي معديه ال5 مليون مشترك، والقناه اللي بتجيب مليون مشاهده في الساعه دي وبينتقدوا، يجيبوا بودي جارد بقى يمشي يهدد في الناس ولا ايه بالظبط؟ ما تعرفونا يا جماعه. ما هو لازم الغلط نقول عليه غلط، والصح نقول عليه صح، والكويس نقول عليه كويس، والمظلوم نقول يا جماعه الحق ده مظلوم. ما هي الدنيا كده. الاختلاف في الرأي لا يفسد للود قضية. الاختلاف في الرأي لا يفسد للود قضية. ولا انتوا عايزين تعيشوا في اليوتيوب لوحدكم وتعملوا غلط صح محدش يقول لكم لا انتوا غلط؟ ازاي؟
ازاي لما انا اكون مثلا ام مثلا واعمل حاجه غلط من عيالي هيقلدوني؟ ولا ايه ولا ايه رايكم يا متابعين يا محترمين؟ هو الغلط دلوقتي لما هي تعمله عيالها مش هيقلدوها ولا ايه رايكم؟ قنوات صغيره تانية مش هتقلدها. وانا قلت لكم مليون مره احنا في بلد اسمها بلد اشمعنى فلان يبقى كذا، اشمعنى فلان يشتري شقه في الحته الفلانيه، اشمعنى فلان يصيف، اشمعنى فلان. كل واحد بيقلد التاني. ففي مليون في المية في قنوات تانية صغيرة هتطلع تقلد. فلازم ننتقد السلبي. اتهددت بقى ان دعا على ابني انا فوضت امري لله. وبقول لكم يا حبايبي انا مستمرة ان شاء الله، وعايزاكم تنكم واقفين جنبي وفي ظهري، ودعواتكم لولادي ودعواتكم ليا وتعليقاتكم اللي بتشجعني. ويا ريت يا حبايبي لو انتم مش عاجبكم محتوايا برضو اكتبوا لي في التعليقات وانا تحت امركم. وباذن الله احنا مع بعض مستمرين مع بعض ان شاء الله في فيديوهاتنا ومكملين. حبيت بس احط النقط على الحروف. انتظروا مني فيديو جديد ان شاء الله. اترككم في رعايه الله وامنه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم.